السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. والكسور بسهولة، إزاي إن إحنا نقدر نجمع ونطرح ونضرب ونقسم الكسور بسهولة. إن شاء الله معنا مسائل متنوعة، مسائل في الجمع مسألتين، وفي الطرح مسألتين، والضرب كذلك مسألتين، وهنا القسمة مسألتين. تابعوني عشان الكل إن شاء الله يستفيد. أتمنى إن أنتم تستفيدوا بحلقة النهاردة وتشاركوا الفيديو لكي يستفيد أكبر قدر ممكن. الدال على الخير كفاعله، ورجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على دروس الرياضيات الهامة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات الرياضيات. نبدأ عرض الفكرة والطريقة. هنا بنبدأ بجمع الكسور. في البداية عندنا هنا 7/2 زائد 5/3 بتساوي كام؟ بداية بننظر للمقام، لابد من عملية توحيد المقام وإيجاد م أ المضاعف المشترك الأصغر للمقام اللي هو هنا 2 وهنا 3. طب هنا ندور الكبير ده 3 يقبل على 2؟ لا، ما ينفعش هنا، لان هنا تلاحظ ان ده عدد اولي الاتنين، وهنا كذلك الثلاثة عدد اولي. فنعمل ايه؟ نضرب الاتنين دول في بعض. يعني 2 في 3 بكام؟ هنضربهم كده مع بعض ب6. يعني اذا هنا افهم من كده ان المقام هيكون 6 للطرفين. هنا المقامين هيكون هنا 6. جميل. طيب الاتنين دي وصلت لل6 ازاي؟ اتضربت في كام؟ اتضربت في 3. اطلع اضرب فوق البسط في 3. 3 في 7 ب21. نفس الشيء هنا، التلاتة دي وصلت لل6 ازاي؟ ضربنا في 2. يبقى ضربت في 2، يبقى تطلع تضرب اللي فوق دي هي ايضا في 2. 2 في 5 بكام؟ ب10. نبتدي ان احنا نجمع. يبقى المقام هنا عندي 6 21 و10 يعني 31. طيب ال31 نبسط لأبسط صورة. 31 فيها على ال6 فيها كام؟ 6 5، والباقي كام؟ 1/6. يعني أفهم من كده إن الناتج هيكون معانا 5 وسدس. طب تعالى لما نشوف لو كان معايا 3 كسور، إزاي إن إحنا نشتغل عليهم ال3 كسور دي. هنا في البداية بتبص هنا المقام معاك 2 وهنا 3 وهنا 4. طب نعمل ايه؟ نشوف اكبر واحد طبعا هنا واللي في الوسط. لو جيت ان انت تضربهم 3 في 4 بكام؟ ب12. طب ال12 تقبل على الاتنين؟ طبعا تقبل. يبقى اذا هو ده ايه العدد. هنضرب 3 في 4 ب12. يبقى اذا المقام الجديد هيكون 12 لكل المقامات الموجودة معانا هنا. ونبتدي بنفس الفكرة. الاتنين دي وصلت 12 ازاي؟ ضربها في كام؟ ضربها في 6. يبقى تطلع فوق للبسط تضربه في 6. 6 في 7 ب42 اهي. نفس الشيء هنا، الثلاثة دي وصلت لل12 دي ازاي؟ ضربها في كام؟ ضربها في 4. يبقى تطلع تضرب دي في 4. 4 في 5 بكام؟ ب20. طيب والأربعة دي وصلت ل12 ازاي؟ ضربها في 3. اضرب الواحد ده في 3 يطلع الناتج 3. هنا هتبتدي المقام زي ما هو 12 وتجمع البسط اللي فوق كله تجمعه. هنا هيكون معاك 2 و0 2 و3. يبقى هنا 5 اهي. ومعاك هنا 4 و2 6. يعني افهم من كده 65 على ال12 بتساوي كام؟ طبعا انت تعلم ان ال5 في 12 ب60. يعني اذا الناتج هيكون كام؟ 5 في 12 ب60، والباقي يبقى 5 على ال12. طب نشوف مع بعض الطرح. طرح الكسور ازاي ان احنا نطرح الكسور مع بعض. يعني لو معايا هنا 11 على الاتنين ناقص 3 على 5 بتساوي كام؟ نفس الفكرة هنا نشوف الاتنين وهنا الخمسة. طبعا دول أعداد أولية، يبقى إذا لازم إن احنا نضربهم في بعض. الاتنين في 5 ب10. يعني المقام الجديد هيكون كام؟ 10 ناقص هنا. أدي المقام الجديد بنكتبه الأول. طب الاتنين وصلت لل10 ضربها في 5 تطلع ال11 دي تضربها في 5 هي كمان يطلع الناتج هنا 55. الخمسة وصلت لل10 ازاي؟ ضربها في 2. يبقى بالتالي تضرب التلاتة اللي فوق دي في 2 يطلع الناتج 6. يبقى هنا المقام هيكون 10 والبسط نطرح ال55. 55 هنا لما نطرح منها ال6 بتساوي كام؟ بتساوي طبعا ال49. ممكن نوصل لأبسط صورة. هنا ال49 على ال10 فيها كام؟ فيها 4 في 10 ب40 صح؟ طب والباقي هيكون كام؟ هيبقى 9
الباقي على كام؟ على 10. طب نشوف مسألة تانية قبل ما ندخل في الضرب والقسمة. هنا المقام هتلاحظ هنا 10 وهنا 5. الله، ما نروحش بعيد بقى، ال10 تقبل القسمة على 5. يبقى إذا المقام الجديد هيكون كام؟ 10. تمام، يعني إذا ينفع في مسائل إن أنت المقام تاخده. لو كان المقام الكبير يقبل القسمة على الصغير تجيبه على طول وتشتغل بيه مباشرة. طيب هنا هنا المقام 10 وهنا المقام 10، يبقى تنقل البسط تنزله كما هو بدون أي تغيير. طب هنا المقام هنا 5 وصل ل10، ضرب في كام؟ ضرب في 2، يبقى تطلع للي فوق دي تضربها في 2، يبقى الناتج هنا هيكون كام؟ 8. الله، واحد هيقول لي 3 ناقص 8 ده هتطلع بالسالب. عادي جدا، اهي اشاره سالبه مفيش اي مشكله، يبقى فوق كام؟ 5 وتحت 10. يعني اذا هيكون الناتج سالب 5 على 10. يعني ايه؟ لما يكون البسط نصف المقام يبقى بنص، بس ما تنساش الاشاره السالبه، يبقى سالب ايه؟ سالب نص. طيب نشوف ضرب الكسور. هنا في عملية ضرب الكسور بننظر للمسألة في اختصارات. بسط من فوق مع مقام، مفيش أي اختصارات. طب نعمل إيه فيها؟ على عادي جدا نبتدي نضرب البسط في البسط، يعني 2 في 11 ب22، ونضرب المقام في المقام، نبتدي إن احنا نضربهم. الخمسة في 7 ب35. في اختصار؟ لا مفيش اختصار، يبقى نسيبها كما هي. طب نروح للمسألة اللي بعدها. هنشوف في اختصارات. في اختصار هنا على الأربعة تقبل القسمة على 4 فيها الواحد، وهنا على الأربعة الناتج 8 على 4 فيها نصف 8 2 طبعا، وهنا على الخمسة فيها الواحد، وهنا على الخمسة يكون الناتج 2. نعمل شرطة الكسر، نضرب البسط في البسط، واحد في واحد بواحد، وهنا 2 في 2 ب4، يعني افهم من كده الناتج هيكون كام؟ ربع. نشوف قسمة الكسور. هنا معانا 3/10 على 4/9. طب نعمل ايه في المسألة دي؟ أول حاجة الكسر الأول ده بينزل كما هو، يبقى هنا 3/10 أهي، وهنا بنقلب علامة القسمة دي اللي موجودة دي بنحولها لإيه؟ بنحولها لضرب. طالما قلبت يبقى الكسر التالي لها مباشرة بنشقلبه أو نقلبه. بمعنى إيه؟ بمعنى ال9 تطلع فوق أهي، المقام يبقى بسط، والبسط ينزل تحت يبقى مقام أهي. ونشوف في اختصارات معانا ولا مفيش. في اختصار، نبص كده في اختصارات. مفيش اختصارات متواجدة. نبتدي نضرب البسط في البسط، يعني 3 هنا في 9 ب7 وكام؟ و20، وهنا 4 في 10 هنا يكون الناتج 40. طب نشوف مسألة أخرى معانا. هنا 4/6 على 4 أثمان بتساوي كام؟ طبعا اتفقنا إن الكسر الأول ده بينزل كما هو أهو، 4/6، وعلامة القسمة دي بنحولها لعلامة إيه؟ ضرب. وهنا نبتدي إن إحنا نعمل إيه بقى؟ خلي بالك، نقلب البسط مقام والمقام يبقى بسط، يعني ال8 تطلع فوق وال4 تنزل إيه؟ تحت. ونشوف في اختصارات معانا. في اختصارات جميلة معانا. الأربعة دي تقبل القسمة على الأربعة اللي هنا فيها الواحد وهنا واحد، وهنا دي على الاتنين يبقى هنا 3، وده هنا هنقسم على الاتنين يبقى يكون الناتج 4. وبالتالي هنضرب البسط في البسط، وواحد في 4 يكون الناتج 4، وهنا واحد في 3 يكون الناتج 3. ولو عايز تبسط لأبسط صورة، 4 فيها كام؟ 3 فيها واحد، والباقي 1/3، يعني 1 وثلث. أتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.